انا اقول قالوا بنفس الحكي تروح وترد، قالوا بنفس الحكي تروح وترد. اكتب على الغزل لو عطر الوريد، اللي يعشق بهذا الوقت خليه يدري زين ما عشق لو ما بخد دم الحشد. شايب ود شايب قال لن تصير، وهاي أمة حشد بظهور جمحة تغير، زين لحاياها واعلن التحرير. الله الله. هاو الشايب ود الشايب، هاو الشايب ود الشايب، يا هل يقدر للشياب الشايب ود الشايب. الله، شايب ود الشايب، يا هل يقدر للشياب. جبر كسر العثوق المائلة تجبير، الحشد طبها وطحنها وتيه التفسير عليهم، وبجثثهم خلى فرخ الطير بلا عسياك بالقادة بلا عسياك. الله. وللعراق بس انت العظيم الدول مو عظمه، بس انت العظيم الدول مو عظمه، وتظل شامخ وشيخ وصاقر الامة، يخسى يدوسك التايه والده على امه. الله. هان على المثواه اللي يوصل قاعك، هان على المثواه اللي يوصل قاعك، لا ببرصهم لا بسعود، على المثواه اللي يوصل قاعك. الجند بالحرب يحتاز عده ودولته تعدها، وزلم الحشد من هدت عراية دروع ما عدها. اي والله. الخوذه راية العباس يلفها براسه ويشيلها. هاي يهد بسلاح الشخصي عارج، هاي يهد بسلاح الشخصي عارج، موش الدولة طت هياوي، يهد بسلاح الشخصي عارج. بكل سوح المعارك للحشد ثايات، ولأهل البيت بيها علجوا رايات. الله. الحشد ما رد فقط بس قاع، لا ردوا المسبيات. ها الشيلة وقاع الموصل، ها الشيلة وقاع الموصل، ردها القالوا عني بوق، الشيلة وقاع الموصل. الله، احسنت. انا اقول حسينهم يختلف عن حسين، ودينهم واثق خلاف الدين. أنا ما عندي خطوط ويا الحسين، حاجز الحب فقط بينه وبيني، ما قلت له بشغله وتعذرني يوم، بس حلفه بالحشد يطيني. راح اسولف لك سالفة. اللي يحرز موش مال وقاع، لا مو هاي الحرازه. اللي يحرز موش مال وقاع، لا مو هاي الحرازه. الملك يتحول لغيرك يوم تصبح جنازه، دمعك خل يصب لحسين كنز بالحشر تحتازه. هاليوم الما بدمع على الطاف، هاليوم الما بدمع على الطاف، راح علينا وضيعنا، واليوم الما بدمع على الطاف.